زين هاي الصور اللي معلقيها الحائط، صورتي صحيب. قلت يا بنت كريمة. هلا ابو العيس، شنو سمعت فيكم البارحة متعاركين؟ اي والله خطية، هذا صفاوي تعارك وقتلنا عمو شاكر وصارت عركة بين علاوي وزهراء شردت. يلا ما صار شي ما صار شي، اهم شي انتي سالمة بنت كريمة. يا صديق، زين طمني على صفاوي، هسه وينه هو؟ ولك عبالك اعوفك؟ بعدين انت شو تسوي يم بنت كريمة؟ انت صفاوي ما تحكي، بيك قلب عليه. والله عمو شاكر اعتذرت منه واعتذر مني وصالحنا ورشاني ب2000 دولار. بعد تعرف ال2000 دولار غالية. والله يا صفاوي مال هسه اكم شي طيح حظك، وانت عمو شاكر انا اعرف شلون اتحاسب وياكم، مال اسويها هسه بيناتكم دق وخابز. ولك هم لك عين وتحكي؟ انت كافي كافي، ايش قد تبكين؟ كافي، يلا روحي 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 روحي. يلا عمو. يلا مستعدين للخبز؟ استعدي يلا. لك هالمرة من صدق لك عينه تحكي، يلا تعال الا خلي الاكشن يطير من عيونك. تعال، شو هاك بلاع. اخ لك ليش ليش؟ لك يلا استعملنا صح. صار، يلا صار ابو العيس. اياك بعد تعيدها، خوش؟ صار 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 عمو صار. ناس اخلاق سز ما يستحون اتفسزية. هاي ايش رايد انت؟ ليش جيت؟ خليني ابسطك مرة ثانية؟ ها لا عمو حباب، دخيل الله ودخيلك، بس ترى الصفاوي متفق يريد يقتلك، فانت بكيفك بعد. ايه مثل ما قال عمو شاكر، صفاوي متفق يريد يقتلك. لك صفاوي وتتي صدق صدق جاي تحكي لو تكذبين علي؟ صفاوي ما اتوقع اسويها. لا عمو صدق صفاوي يريد يقتلك، هذا صفاوي ابو طحش البغل، هذا هو وجه. يلا اني راح اروح. ها ابو العيس ها. قوماو، ايش بيك تعتعد؟ صدق تريد تقتلني يا خايس؟ خاين العشرة؟ لا قال لك هيك قبل، انا من صدق اريد اقتلك، غير انت صديقي ابو العيس، لا تفهم الموضوع غلط. لا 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 فهمه غلط ولا شي، قتلك صار حلال على ايدي. تعال. لا ابو العيس لا، اخ لا، ليش ليش ابو العيس ليش؟ تستاهل تفسز، يلا امشي منا يلا. تانونا بالجزء الثالث، لأن صفاوي هو وعمو شاكر راح ينتقم من أبو العيس، وعلاوي هماتين راح ينتقم من أبو العيس. تانونا بالجزء الثالث إن شاء الله.